انا هاد الصباح على Hit Radio غادي نسميوك انت، صافي، غادي نسميوك انت. Donc انت الخدمة ديالك هو انك انت عاهره، يعني كتخدمي بالذات ديالك بحال الفيلم تاع نبيل عيوش، ياك؟ Oui. علاش كديري انت هاد الخدمه؟ حيت دارك محتاجين؟ حيت انت محتاجه؟ علاش؟ Non، حيت انا اللي محتاجه، ماشي دارنا. واخا، وعلاش عزلتي هاد الخدمة هادي؟ واش نسميوها خدمة ولا حرفه؟ كيفاش نسميوها؟ اللي بغيتي، خدمه، حرفه، بحال بحال. واخا، وعلاش عزلتي هاد الخدمة هادي؟ حيت هي اللي سهله. Donc جاتك انت سهلة وكتربحي فيها الفلوس بالزربه، ياك؟ Oui. شحال الفلوس تقريبا كتربحي في النهار الا خرجتي في الليله؟ 2000، 2500. OK، واش شفتي les extraits ديال نبيل عيوش؟ Bien sûr شفتهم. Déjà انا كنت كيف هاد الفيلم هذا، mais ما كتبش. واخا. داك الشيء كله اللي كاين في داك الشيء اللي خرج كله كاين. طريقه الهضرة كاينه؟ Si، bien sûr. دابا مثلا داك l'extrait اللي خرج ديال التاكسي، اي بنت تخرج بالليل تيكون عندها التاكسي ديالها، c'est normal تخسر معاها الهضره، يعني ما كاين حتى شي حاجة bizarre. وهذيك اللقطات اللي شفنا ديال les extraits ديال السهرة والشطيح، داكشي كلشي كاين، كلشي كاين. Oui، هذاك الشيء كله تيكون. نبيل عيوش ما كذب حتى شي حاجه، داك الشيء كله كاين. ما فهمتش المجتمع ما تقبلوش. فيلم عادي، يعني داز افلام نسخ منه وما هضروش عليهم. علاش بالضبط هذا الفيلم هذا؟ حيت يمكن حيت تيبين واحد الفئة من المجتمع اللي المجتمع ما تيبغيش يبينها وما تيبغيش يبينها للواقع. دابا انت سقتي خبر انه الفيلم ما غاديش يدوز، علاش بغيتي يدوز انت؟ باش يبان هذا الشيء هذا، باش يعرفوا البنات ديال الليل كيفاش كيعيشوا، كيفاش الظروف ديالهم، كيفاش يكونوا. حيت حنا مازال ما شفناش الفيلم كله باش نحكموا عليه، حنا خرجوا غير لقطات منه. واخا، شنو تقولي للناس اللي باغيين الفيلم يتمنع، اللي ما بغاوش يدوز، شنو تقول لهم؟ الحاجة اللي نقولها اليوم، نقول لهم خصكم تتفرجوا الفيلم كله من الاول حتى الاخر عاد تحكموا عليه، لانه هذوك هي اللقطات اللي بانوا فيه مازال ما عرفنا دوك البنات براسهم اللي مثلوا دوك الفيلم، ما عرفناش القصص ديالهم اشنو واقعين.